ما تهضروش بلا مصداقيه، ما تهضرش بلا دليل. ها هي الدليل، هو كاين، الفيديو كاين، الدليل بالفيديو والصورة والصوت. اسمعني، انا اقسم بربي ما انا حلفت لك بالله، ما كاش حاجه. الا بغيت تحلف بالله. اجي نقول لك. تصدقوا. نقول لك واحد القضيه. انتم تصدقوا كلش باش ما تبانش حقيقتكم، هذا ما كان. حنا شفنا جعفر واحد في الكار غاديين في الكار، وواحد الشيباني تما، واحد الحالة مصيبة في قلب الكار، في التالي ديال الكار، والناس كيشوفوا. الناس عادي، normal. ها هو. normal، غادي ما كاش اللي يهضر معاه، عادي. دليل هذا، عندكم دليل؟ ها هو، ها انت، هذا انت جعفر هذا. وراه اسمع، قولوا ياسين هذا الشط تاعنا، اسمع، قولوا. الله، صبر. اسمع، هكا احنا. صبر، اسمع، صبر، اسمع، رد الفيديو. انا جعفر الجيلاني، واش دير يا جعفر؟ هذا راه يصور في البحر، اللي راه يهضر في البحر، اللي يهضر. ماشي انت هذا. شوف، هذاك اللي كيهضر في البحر، هذاك اللي كيهضر في البحر كيعرفك، وهادشي كامل وشادينو عليك يا جعفر. علاه؟ لانك كنت كتطلع في اللايفات ديال عبد الغني المغربي، وكتطلع عند رضا بائع الجماجم، وتطلع عند فان مولي، كنت تطلع عندهم كامل وصوروك وعدلوا لك هذا، هدوك به. انت اللي بينت الصورة ديال المراة ديالك في العيد ميلاد لعبد الغني، ذاك الدري اللي من عطيت له الصورة ديالها يا، وانا قلت له اعطيني الصورة ديالها، قال هو ما بغى، قال لي مسحها وماني عارف. شو جعفر، والا ما عدت انت، الا ما عدت انت الله يحرقني انا. هذا راك اللي انت، والصورة اللي معدل دريكوناتيه هذه المغربي، هذه ماشي صورتك انت. اسمعني. شوف، هذا انا كنعرفه، كمال هذا نعرفه، نعرفه هذا نعرفه. شوف، والله الا هو، كنحلف عليها كاع، اقسم بالله، واللي مسجلين غير ولاد بلادو. والمشكلة ملي كان نعتلو سابق هذا الفيديو، اش كيتم يعدل؟ لا يضحك. ما عندكمش. لا يضحك. ما عندكمش. وانا في حالك انت نبدل السميه، نسمي راسي جعفر المكوز وما نطلع في اللايفات. لا لا لا. قال لك جعفر المقلد، جعفر المكوز انت. حسب وليدي دروك انا اسمع. واخا. علاه ما عندكمش ثقة في النفس؟ علاه ما عندكمش ثقة؟ لا، هي شوف. اللي يهضر، اسمع، خليني نقول لك، اللي يهضر ماشي برا. الثقة في النفس، ترقد فوق واحد، ترقد فوق واحد وتملا تشرقم فيه وتبوس فيه وعندك الثقة في النفس تكلم. صبر اخي. شوف جعفر، جعفر. يبغى. هذه ماشي مساله ثقة في النفس. هذه مسالة كيفاش عندك الجرأة انك داير ذاك الفيديو وجاي هنا طالع وكتهضر على ثقة في النفس وعلى الشرف. انا عندي ثقة في النفس parce que ماشي انا وانا نضحك عليكم يا عجبتوني كي راكم مصدقين وعادي عادي. صوتك يا جعفر، شو صوتك، هذاك الفيديو ديالك يا جعفر. شكون اللي وصل؟ دابا جاوبنا. اللي كان يهضر، صوتي ولا صوت البوس ولا؟ صوتك انت، صوتك انت، صوتك انت، انت اللي كاين. شي صوتو اللي كانوا كيسجلوا، دوك اللي كانوا مسجلين ولاد بلادو، الجزائرية ولاد بلادو اللي سجلوه، هما اللي كانوا كيتكلموا عليه. اسمع، في الجزائر والله واحد ما يعرفني، انا انسان بسيط، يعرفوني غير ولاد حومتي. انا ما العالم، ما نلعب بالون، ما شوف، كاين هنا 500 واحد، راهم 500 واحد في العوينه. لا راجل، فتح الكاميرا، ولا عدت ما هو انت اللي في الصوره، الا ما عدت ما هو انت اللي في الفيديو، الا ماشي انت اللي في الفيديو، انا نخرج كاع من التيك توك، ما عاد كاع ندخل. عليه الاسئله. جعفر، الحسابات ديالي كاملهم وراك كتعرفني، انا هو هشام. ما نعرف. هو فتح الكاميرا نشوفك واش انت ولا ماشي انت. حنا عندنا فيديو، فتح الكاميرا. جعفر. تدخل. شحال عطاوك؟ شحال عطاك جعفر باش دير مع هذيك الوضعيه؟ شكون؟ اللي معاك في الفيديو، شحال عطاك باش دير ذاك الوضعيه؟ شحال ديال الفلوس؟ شحال د فلوس؟ هذه هي الثقة في النفس تاعكم. انا شفت. شوف، عطينا شحال عطاك جعفر، شحال عطاك الجيل هذا جعفر؟ شوف، انا فتح الكاميرا. لا لا. فتح الكاميرا نشوفوا. اسمع يا كمال. راه عندك 1000 اصاحبي، فتح دابا، بطلنا هادشي كامل. افتح الكاميرا، انا راك كنحلف وكنقسم بالله. افتح الكاميرا نشوفوك واش انت اللي في الفيديو ولا ماشي انت. شوف افتح. انا ماذا بيا تبطل عليك هاد افتح الكام. كي تكملوا لا الحجة بالحجة ورينا الحجة. افتح الكام، افتح الكام وكذبني، انا قسمت بالله وكنحلف بالله. افتح الكام وكذبني نشوفك واش انت اللي في الفيديو ولا ماشي انت. انت تحلف الله غادي تحاسب في قبرك وحدك. انا غادي ناكل شوية كي تكملوا قولوا لي. اوا صافي. شوفوا الخوت، هو الخبار في راسكم، الخبار في راسكم. هما كاع في الجزائر راه ما عندهم كاع رجال. انا اسمع صافي صافي. شوف انا لا اسمح. شوف قال لك اذا ابتليتم فاستتروا، صافي استروه، من ستر مسلما ستره الله. صافي لذلك جعفر، شوف انا لا غتوريني تصويرتك، ما نديرش في live، انا ما نقدرش نطلع. انا نصل لك الله. فتح قبل فتح الكاميرا قبل نشوف. انا صرت لك طالب. فتح نشوفك واش انت ولا ماشي انت. كبرني تو. انا نكبرك. شوف انا شوف انا يلا انا نفسي عزيزه. افتح. انا ما نقدرش نقعد في live، بصح غادي ندير لكم تصويرتي، بصح ما نقدرش نقعد في live هكا. لا غير افتح الكاميرا، افتح الكاميرا، افتح الكاميرا كنصرد لك. افتح كاميرا. راني فتحتها الكاميرا. كيسرق هذا وكيدير حتى كانت منهم حتى الصورة ديال اللوغو كان كيديرها. البعابع ما تزيدش تبرك عليه، خلينا نشوفوا السيد يثبت البراءة ديالك. فتح اليوم نثبت البراءة ديالك جعفر. يا ودي جبت. فتح كاميرا، فتح كاميرا، فتح. اسمع شوف، فتح جعفر. غادي نوريك التصويره تاعي باش تعرف الصورة تاعي نديها لك معايا. لا ما خصنيش الصورة. انا نقول لك الصورة. لا لا لا، دير لي وجهك كاميرا، فتح لنا كاميرا. لا ماشي انت. اسمعني ماشي انت. فتح لنا، بغينا نشوفوا وجهك. اسمع اقسم. ومنين هذاك ولدك؟ فتح لنا سيدي نشوفوا وجهك، بغينا نشوفوا وجهك. فتح لنا نشوفوا وجهك، فتح لنا نشوفوا. انا قلت لك على ما تطيقوش، ها ولا انا ولدي. لا صاحبي ياك دابا هذه تصويرتك، ياك هذه تصويرتك. بربي العزة انا ولدي. وياك هذه صورتك، هذه صورتك. وافتح لنا، اكدها لنا بالدليل. فتح الكاميرا نشوفوا وجهك. صح اسمعني دروك، انا نفسي عزيزه. فتح كاميرا طلق لنا وجهك. اسمع انا ما نقدرش ندير لك كاميرا. ما نقدرش. اسمع علاه، اسمع علاه. انا في live غدوه نروح انا وياك للوطن. صح لا شوف، اي واحد في باري نتلاقى به يشوفني الى انا، بصح باش ندير الوجهي في ال live. اسمعني دابا راك درتي الصورة د وجهك، ياك درتي صورتك دابا ورينا وجهك. راه بان غير بين وجهك. اسمع انا تصويرتي هذه راهي في الفيسبوك partout. انا تصويرتي ماشي ديالك. اسمع بغينا ناكدها اكدها. انا كنصرف لك. فتح الكاميرا اقسم بالله واليوم جمعه. فتح الكاميرا جعفر صاحبي. الوحيدة اللي كيطبق جعفر على انه اي live. يا ما live انا. فتح لك. لا دير وجهك. لا غابان نفسي عزيزه. لا انا جعفر كون راجل اصاحبي. هاي تصويرتي. فتح كاميرا، فتح كاميرا. لا ماشي وجهك، ماشي تصويرتك، ماشي تصويرتك. لا انا ماشي تصويرتك اصاحبي. السلام عليكم. لا صاحبي فتح لنا وجهك، فتح لنا وجهك نشوفوه. فتح. صبرت شو ندير لك دقيقة. يلا فتح لنا نشوفوك. هاني درت لك تصويرتي باش ماشي باش تبرأني، لا باش تعرف بلي انا ولدي. فتح. لا خلي صاي ما نفتحش الكاميرا، ما نفتحش. انا نفسي عزيز. اذا انت هو اللي في الشط ديالك. انا نفسي عزيز. عادي ياسين سكت انت ياسين، عادي سكت ياسين. روح نقش ياسين. اجي ياس ما تطيحش ياسين. كتاكد ياس هو هذاك ولد بلادك ياك؟ فيه الدودة هذا ولد بلادي والله. لا في التصوير والله. معليش اسمعني هذيك انا. شوف la photo تاعك، الا كانت هذيك la photo تاعك والله لا فيك الدودة، فيك الدودة كبيرة وماشي غير في البحر. معليش راه قدام المغاربة. هبط لي انت مصار لك قدام المغاربة نتلاقى بيك هنايا نقلع لك السروال ياسين هنايا. انا كون نقدبك في الغربة والله الا قلعت لك السروال. شوف هذا اللي فيه الريحة واش يدير لك. حنا غنناقشوا معاك ولا انت راجل ولا يطلعك ونروح نتلاقوا. لا مقلش انا في باري نعرفك انت يا جعفر. مالك دابا شنو؟ عصام. انا عصام. مالك شنو عندك؟ عصام ça va كي راك داير؟ راك تعرفني مداري الحمد لله. تاع بوندي، تاع بوندي. بوندي. هاي مزيان. اروح كمال الرجال تعرف الرجال. ها ولا ماك مع اخويا كمال هذا. مغربي ولا جزائري يا عصام؟ مغربي. راني انا عرفته تاع بوندي. هذا جعفر واحد الفيديو عنده مع شي واحد في الشط ديال البحر سميتو الجلالي. وورانا قال لك هذه صورته، ولكن هذيك ماشي صورته، هذيك صوره ديال واحد مغربي دارها لنا هنايا. قلنا له زعما بما انك كتقول هذيك صورتك فتح وجهك نشوفوك. نعرفو في وجهه، نعرفو انا. هيا وري له الفيديو. نعم. عارفوا عصام باللي جعفر فيه، الله يسمح لنا يغفر ليه، لا يغفر ليه، فيه ديك المصيبة ديال هذا عصام. قبل اسمع من قال كمال هذا. لا انا اصلا قبل ما نعرفوا اخويا كمال شحال ما خلينا ما درنا ليه، كنا نسبوه وهادي فهمتي، ولكن من بعد عرفناه واحد الانسان اللي فهمتي ماشي شي واحد ديال السبان وهادي، فهمتيني اخي كمال. شفت الرجال كي تعرف قدر الرجال. ولكن هو دابا واحد الفيديو تسبني وانا ما نسبكش. وافتح الكاميرا نشوفوك جعفر. اهلا. مازالك تتفقس. عصام عصام. لا جعفر هادو عصام هادو يهضروا بلا مصداقية. هات برك نهضر رصاي. لا ولكن شنو هي المشكلة اللي عندك معاهم انت يا جعفر؟ لا ما عندي والله. لا كمال ما عنديش مشكل معاه. كمال غواوه في فيديو قالوا له هذا جعفر، وانا ما سموني جعفر، وقلت لهم بلي سموني عصام. سبحان الله يا ها، كنت نقول لهم بلي سموني عصام، وكنت عصام داري طلعنا لك في live ونقول لك سموني عصام، قلت على بالي سموه جعفر ولا لا؟ يعني نكذب قول لي انت ولد بلاده. لا اخويا كمال شوف، انا نعرفو ورانا فين تيسكن وكل شيء، وعارفو فين تيسكن في باري. ودابا دابا عصام الحمد لله. واش نتوما كتديروا شي live على السياسة؟ واش شي live على السياسة وطلع بغا يدافع؟ انا سياسي. لا انا نقول لك اسمع جعفر، دابا هو عصام جانا واحد الفيديو، وخلينا نهضر دابا. انت كتنقز جعفر بشوية. جانا واحد الفيديو قال لك انا نوريكم صورتي، عطانا واحد الصورة، قلنا له بما انك كتبين صورتك اكد لنا بوجهك، يعني افتح كاميرا نشوفوك في كاين المشكل، يعني اكد لنا باش نشوفوه ونعرفوه ولا. انا من ويتا نقول لك عصام باللي انا نفسي عزيزه ما نقدرش نفتح اصاحبي الكاميرا نشوفوك جعفر. انا والله الا باغي نزول عليك هاد التهمة جعفر. جعفر اسمع. انا باغي نحيد عليك هاد التهمة. شي فيديو كانوا شادينو شادينو فيديو كيخرب يا جعفر يا جعفر يا صاحبي ايش يا جعفر. راك تشوف عصام، راك تشوف المخابرات شنو بيديروا. اسمع انا عندي دراري كمال والله. كيفاش المخابرات؟ شنو المخابرات؟ دابا انا مخابرات عصام صاحبك تا هو مخابرات، الدراري اللي طلعوا جابوا الفيديو مخابرات. مخابرات ما لقاو ما يشدوا غير جعفر كيخرا في الزرع. والله كمان اسمع نبغي نطلع معاك، ظهرتي غير تهضر برك. شوف انا عندي دراري ما نقدرش نطلع معاك في live تسجل يقعد يدور، وانا عندي دراري يكبر يشوف بوه يتمنيكو عليه في les lives ولا لا، بغاك تعرف رانا في التطور وكاع. هو دابا هو المشكل. دابا ولدي طلعت لك تصويره انا دابا هو ولدك ما شاء الله تبارك الله عليك كيتفرج فينا، وانت بواه كيشوف فيديو دبوه ماشي عيب. كمال حنا تاع ميدان صاحبي، راه عصام حنا تاع ميدان، حنا نخدموا. وافتح كاميرا مالك على قول لي علاش خايفة تبين وجهك، قول لي علاش. نفس عزيزه خايف على نفسي عزيزه، مشني خايف حتى من واحد. ايوا هذيك راه صورتك، ما خايفش انهم يعرفوك من صورتك؟ شكون؟ انت. لا انا طلعت لك تصويره عادي، هذه اللي مطلعت تصويره. دابا داك التصويره اللي كتقول، داك التصويره اللي كتقول ديالك، يعني هذاك هو وجهك. voilà vidéo يعني اللي باغي يعرفك راه عرفك من الصورة. اسمع تصويره وفيديو ماشي كيف كيف. ولا دابا اللي بغى يعرفك من الصورة. يا فيديو كي تقدبني فيديو نهضر في live تاع تيك توك مش ما تعجبنيش انا اخويا، مسجل في live ماشي نقبضوك، ما كاينش اللي غيشجعك، اللي يشجعك ما سوق على حسابي بين وجهك. اي انا مش انا على حسابك ولا على حساب الكيتمان اللي راك دايرهم. على حسابي. لا على حساب الكيتمان. انا قلت لك عندي عزة النفس، نفسي عزيزه عليا بزاف، ندير عليها كلشي. ولكن نجي نقول واحد القضية جعفر. شوف جعفر، انا راني متفق معاك على ان النفس ديالك عندك عزيزه وكدير لها خاطرها، بما ان نفسك قالت لك سير بوس الجلالي ونعس معاه، يعني راه نفسك عزيزه ودرتي لها خاطرها. بارك الله فيك. يعني راه نفسك باينة عزيزه عندك هذه، يعني نفسك عزيزه عليك. لا حول ولا قوة. والمشكلة ديال المؤخرة ما عندكش عزيزه مع الشيطان. زعما راك تستفزك انا كمال، والله ما انا والله ما نسبك. انا والله ما نسب. لا انا ما كنسبكش، انا كنشوف على الفيديو. بارك الله، باش تستفزني تقول نستفز ويسبني انا. لا والله. ترجع للموضوع، بالك تقول بلادنا ولا منا، بصح الا باغي تهضر تقعد تقول خطيني من البلاد، خطيني من البلاد. انا عرفتي شنو اللي كيحزني في نفسي، هي ان بلاد كيدافعوا عليها النقوشه، هذه هي اللي كتحزني في نفسي. كاين شي رجال اللي يدافعوا. شكون هما؟ وانت جاب لنا السيد فيديو اصاحبي انت راكب عليك واحد اخر الجلالي سميتو. راك تهضر على روحك قصدك انت. وبين الصورة ديالك نشوف، انا مبين وجهي. ها جيب لي شي فيديو انا بحال داك الفيديو، ها وجهي. انت اخويا نعت لك وجهك انت، اصبر انا نعت لك وجهك. شوف انت كيفاش حاكمينك في live، قسما بالله يا كمال. اروح نوري لك انت كيفاش حكموك. ها شوف والله يا كمال عندك. ها من بعد انا نحشم على روحي. ها هي كيما هكا. لا انا نحشم على روحي، نحشم على روحي. هذيك صورتي انا اللي جابتني ضربت وتعبت وربتني وكاع، ماشي باش نولي نندل كيما هكا. ودابا عادي دابا داك الصورة مثلا بامكاني غير نرمش عيني هكايا تقبطني بها هكا، كنغمض عيني نبغي نحلها تقبطني بها. يلا ورينا وجهك. هادي اللي ضربت. يلا ورينا غير وجهك. دابا اجي نقول لك دابا اسمعني. دابا تا داك الريحة نتايا. دابا تا داك تحية الجزائر. دابا تا داك تحية الجزائر غاسمع هي ميته اصلا، فهمتي؟ واللي مات ما كيوليش يعيش. ما تعيش، راكم ما كتكبوا الماء في الرملة. دابا باش تعرف على انها ميته، ما عطاتش واحد الشعب مثقف، ما عطاتش واحد الشعب واعي، عطات واحد الشعب نقش. هذا هو المشكل. صحيح تفقست صحيح. لا والله ما تفقست، انا بغيت غير الصورة ديالك. تفقستي. اش نقول لك جعفر، دابا انت قابط الصورة ديالي وكديروا وتفبركوا وتصوبوا زعما داكشي عندكم. انت باغي دير التصويره تاعي، باغي تطلع التصويره تاعي هكا، باغي. لا ما عندي ما ندير بها. انا كون بغيت، انا راني الا بغيت تصويرتك راني نجيبها، ولكن اش غندير بتصويرتك انا؟ بصح انت ما ديرهاش، الاف كيفك يديروها. اش غندير انا؟ كمال التصويره بغيتها دوز عندي موجودة التصويره ديال جعفر. دابا وريني شنو هو الفيديو اللي كان طالع، خلينا نشوف واش هو ماشي. انا نوريك التصويره. لا حطيتي الصورة عصام غنعرفوا اللي في الفيديو. طلع هنا مغربي. شوف انا نقول لك دير جعفر، شوف بغيتي نجيبو كاع نجيبوك live اصاحبي. شوف عصام جعفر نجيبوك live. شوف اطلع يا ربي، طلع واحد الجزائري لقى هنا جعفر كيهضر ما كيهضر، طلع عنده قال له يا ودي خصك تحشم على روحك انت والجلالي اش داير، وطلق له الفيديو. بقى كيقول له جعفر يا وسرني، وبقى كيسبو، بقى كيقول له نحي الفيديو ما نحي الفيديو، وجا الاخر بقى كيتسبوا وياه بلوكيناه. دابا حنايا قلت له بزعما حنا شفنا داك الوجه، قلنا له ورينا وجهك في الصورة نشوفوه في الفيديو هكا يبين لنا كان هو، غنقول له هو كان ماشي هو، ماشي هو. خاف. كمال كنت غلط فيك، حاسبك مستواك عالي، عندك الضيق في داركم قاعد برا داير live، قول راك في داركم معزز مكرم، على قاعد في كرسي ولا الامكانيات ما كانش. حسبها كي بغيتي، المهم ماشي نقش بحالك، ورينا وجهك نشوف وأكد البراءة ديالك. ما جاتش في النقطة. دير الكاميرا يا جعفر، دير الكاميرا باش يتأكدوا اصاحبي. لا والله من عصام تعرفني كي داير خويا. واش لا ما فهمتش، لا والله راني من قبيل هنا ما فهمتش شنو هي المشكلة، بغيت نفهم واش هذا live سياسي انت طالع تدافع ولا شنو هو؟ قول لي جعفر. يدافع قال لك يدافع على الجزائر السياسية. شنقريحه عصام انا طالع كيما مداري نطلع عصام. شاد جعفر اصاحبي انت مالك؟ راك تعرف عصام بلا ما نقول. شنو جعفر؟ اسمع كمال سيري كاع، واش سيري كاع يدافع على الجلالي، يدافع على الجلالي. عصام كيدافع على شنقريحه ولا كيدافع على الجلالي؟ دابا المشكل لا شي هو خاوكك ما هاد الانسان ظريف وخاوكك، انا واخا تهضر معاه في هادشي normal عادي. شغلك تيري عليا بكابوس تاع ما عندي ثقة في نفس ما تكملش، خلتني ناجح في حياتي. راه جعفر تيرا فيك في كابوس تاع ما هي الما فيه وفيه، خصك تفهم هادي. انا ما كنتيري فيك، عصام ما كيتيري. لا خويا جعفر القصة ديال الجلالي هادي ما نعرفهاش، غير قول لي عليها يرحم والديك اخويا جعفر. خويا غير قول لي ما في راسيش انا. عصام غبرت عليا شحال ما شفتكش. انت اللي ما غبرتش خويا، راني هنا، انا راني كل يوم معاهم، راني كل يوم نحارب فيهم. كل يوم معاهم زعما. بزعما صبر عصام نسولو جعفر. بزعما جعفر، بما ان القصة ديال الغرام ديالك مع الجيلالي ربما تكون هي في واحد الازمة، ربما في المستقبل نقدروا نلقاوك على انك تتحرش بالاخ المغربي عصام. لا لا، عصام انسان مزيان خويا، ما الله يغفر له من هاد الصوالح، الله يبعد عليه هاد الصوالح. هذه معايا، لان المغاربة رجال ما كيمشيوش لذاك بارك الله فيك وقعد معايا. لذلك هذيك مع جعفر غتبقى قصة غرام يسجلها التاريخ عليك يا جدك. معليش قعد معايا انا، خلي عصام ما تدخلش في هاد المواد، بغيت تضحك مع اخوك تضحك مع عادي، ما تدخلهاش في هاد الامور بيا انا، باغي تهضر معاه ديريكت. لا لا انا عارف عصام ما يديرهاش، غير بغيت زعما نشوف واش تا الدود ديالك واش غتوصل. لا خويا عصام، لا ما كان احترامي. قول لي زيد، قول لي حاجة واحدة اخرى. قلت لك الضيق عندكم. انا بغيت غير تشوف تورينا جعفر هاد المسالة ديال الفيديو اللي تما، والله الا راه شطنوني وشغلوا لي بالي. شحال عندك نعام؟ شحال عندك نعام؟ الله يبارك. شحال عندك نعام؟ عندي 18 عام، العام الجاي غنكمل 17. والله هذا معك sérieux خويا، والله سؤال نجاوب على الاقل. كنجاوبك اصاحبي. صريح. مالك اخويا، واش باغي تطيبني ولا؟ انا عندها 40 عام. الله يتاويهم من الحلال، ودعوا معاهم الدراري، الله يتاويهم من الحلال. واش باغي تطيبني؟ علاش باغي تزوجني؟ عندك شي وحده تزوجني بها تما عندك في الجزائر؟ لا خويا، الا كتب لك ربي نزوجوك نزوجوك، وراه المشكل. علاه ودابا انت سولتيني شحال في عمرك؟ واش مازال بلا زواج؟ مازال عندك الحق تهضر دير لي live وكاع. عندك شي وحده تزوجني بها كتعرفها من العائلة ولا؟ على ما نضمنكش خويا، شوف والديك يزوجوك وما يعرفوا صلاحك، اللي جابوك وما يزوجوك. انا راني مقطوع من شجرة، انا في راسك هادي، انا راني مقطوع من شجرة، انا مقطوع من شجرة صاحبي، راني ميت كلشي، بقيت بوحدي في هذا العالم. شت كيما تهضرش بمصداقيه، هضرنيش. كندوي معاك اصاحبي بالصح اصاحبي، واش ما كتعرفش كمال؟ كلشي كيعرف كمال. شوف طلعت للدار ورينا، قعدت ورينا بلي تهضر في الدار. شوف كتجيني القنطه في الدار، كنجلسها في الطوموبيل مرتاح مع راسي. دابا انت جعفر، اجي نقول لك، انا راني جاتني واحد القصة لراسي، واحد الفكرة لراسي. فين كاين انت؟ في فرنسا؟ انا في باريس. مزيان، يعني تقدر تجي للمغرب؟ الصيف كنت تما. مزيان. جيت 3 jours مع واحد صاحبي ورحت. انا راني جالس بوحدي. تخدم واحد الخدمة هنا في المغرب؟ لا ما نخدمش، انا مريض ما نخدمش كاع. مريض؟ فيك السيدة ولا؟ ولا اللي فيه السيدة ما يخدمش يخدم، اللي فيه السيدة يخدم. لا واي بغيت نسولك وصافي. انا هكا ما نخدمش، عندي الدراهم بزاف ما نخدمش. في عندك شي تزيد اصلا كيخدم؟ ها؟ في عندك ولا كيخدموا؟ صبر. شي يديروا؟ في عندك الضرر المقلش. عندي في وهران وعندي في فرنسا. ماشي في عندك الدار، في عندك الضرر، الضرر، المرض، في عندك الضرر في القلب، في ضيقة النفس. إنا لله ودي حمد الجيلالي. كنقدم نداء من هنا، بما أن جعفر عطل على ولد بنت الناس اللي يتزوج به، إلا سمحتي فيه رجع للسيد، ارجع للسيد، راه السيد غادي يموت لنا في الكيس شي نهار ونوليو حنايا خصنا هنايا نتحسب علينا. مرتي ولادي كيف ندير لهم؟ اسمعني، مرتي ولادي كيف ندير لهم؟ كيفاش مرتك وولادك؟ على اللي عنده ضيق في التنفس كيدير الاولاد. ها نوريهم لك، انا راقدين معايا نوريهم لك. عندك لو مريض بالقلب وضيق التنفس وعندك الاولاد. وعندي زوج، عندي طفله وطفل. درتي لهم لا ديال الشي، واش ولادك بعدا ولا يكونوا ولاد جارك ولا؟ اكيد بلا ما ندير لهم ولادي. وانا نقول لك واحد القضية، فراسك على ان الولد باش تجيبو خصك دير واحد المجهود. يعني انت فيك الضيقه د القلب وفيك الضيقه، يعني فاش تبغي دير ديك المجهود وتتدمر غادي تسخف، يعني غادي يجيك ضيق، ما عندكش la force le بانت، يعني ما عندكش la force تجيب الولد، تقدر تسخف. يعني مادام انت فيك ضيق النفس وفيك القلب، اذا القضية د الاولاد راه هذه قضية راه فيها ان خصك تقلب. قولوا والله. كياخذ السفن من عند الجيلالي. العلي العظيم. او قال لك ياخذ السفن من عند الجيلالي، او قالها لك. يا ودي شوف هذاك السفن اللي كتاخذ عند الجيلالي باش ما تحزقش. لا السفن خاصك الدولة بوحدها. دابا عنده حل واحد، هو عصام. دابا هو اللي عنده الدليل. دابا عصام اللي غيفكوا لنا الحريره، عنده تصويرته هو اللي غيفكوها. مسألة السفن الجيلالي. شوف مسألة السفن الجيلالي المقلش كتسمى هذيك الكالة. كيصوت فيه كيدير. يعني راه خاصك انت دابا راه عرفتي هاد القضية ديال الولاد راه كارثة. الأخ الكريم ما يكونش ساكن معاك شي مغربي في الدار؟ يسكن معايا مغربي في الدار؟ علاش يسكن معايا مغربي في الدار؟ في الإقامة في ساكن، في الإقامة في ساكن. لا لا والله كان عندي واحد ورحل، كان واحد وراح بعايلته. فاش رحل؟ فاش كانوا عندك الواحد تما كانوا عندك الأولاد ولا فاش رحل هو كانوا عندك الأولاد ولا مازال ما درتيهمش؟ كانوا عندي الأولاد déjà، هو ما قعدش بزاف، جا ولادي كبار déjà. ما قعدش بزاف، زعما دارها وهرب. dépanna 3 mois وراح. جا عندها. شحال في عمر ولدك؟ 7 سنين، 6 سنين. 6 سنين. وولدك الكبير؟ 6، ولدي 6 سنين الكبير. وشحال هادي باش انت مزوج؟ ها؟ شحال هادي باش انت مزوج؟ في 2016. 2000 شحال هي؟ 8 سنين. ولدي زايد في. وزيد عليهم شحال تزوجتي في عمرك؟ اسمع. شحال تزوجتي في عمرك؟ ولدي اوت 2017. شحال دابا تزوجتي في عمرك؟ تزوجت مولا 27 عام. 27 و8 هي شحال هي؟ 34 35 سنة عندك. انا عندي 38 عام، زايد في 86. 38 86 38 عام. اذا انت كدك ماشي انت اللي في الصورة. ماشي انت اللي في الصورة، وماشي انت اللي في الصورة اللي وريتيها. باش تعرف هذه. اقسم بربي لا انا عصام. ماشي انت اللي في هذه الصورة، وماشي انت اللي في الصورة اللي وريتينا، بجوج بهم ماشي انت. قسما بالله انت هو اللي ناعس مع الجيلالي في البحر. قسما بالله انت هو اللي ناعس مع الجيلالي في البحر. خويا كمال، خويا كمال سول. صبر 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 صبر، ورينا وجهك. ما نوريلكش وجهي. ها عيسى ورينا وجهك، ورينا وجهك. ضرب علي قلت لك في صدري. ها لا صافي، ملي كيوريك هذا لحمو صافي والله حتى هو. اوب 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 هذوك عضات ديال الجيلاني. ورينا وجهك اصاحبي. النفس عزيزه قلنا. ورينا وجهك، ورينا. النفس عزيزه. وشوف انا نقول لك اسمعني، حتى فاش كيقولوا هاي سيرو هادي. شوف يعني دابا فاش بينتي اللحية ديالك ما كايناش، هذه الاولى في الصورة اللحية ما عندكش. وثاني حاجة هذا ولد وجهه مدور، انت وجهك جاي طويل داير بحال البريوه، يعني داير هكا وهابط من هنا طويل هكا داير بحال البريوه، يعني انت عندك وجهك مثلث، يعني عندك القديمة هابطة. اقعد هذا باش قلت لك ماشي انت. اقعد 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 توزن فيا. وعلاش كتكذبوا؟ علاش كتكذبوا؟ انت تبغي الرجال. اجي نقول لك واحد القضية، اقسم بالله لا تبغي الرجال، فيك الريحة. شوف انا نقول لك واحد القضية قسما بالله العلي العظيم. اسمعني نقول لك، انا نقول لك ها واحد القضية قسما بالله العلي العظيم، الا انا فين ما كان شي راجل كنبغيه، انا كنبغي الرجال، ولكن ال pédophile بحالك راه ما نحملهمش، نقوشه راه ما نحملهمش. انا كنبغي الرجال، انا كنبغي الرجال اللي عندهم القوامة، باش تعرف اللي رجال بمعنى الكلمة، كتعرف شنو هي راجل. ها اما ال pédophile النقوشه راه ما كنبغيهمش الاخ الكريم، ما عندي ما ندير لك، انا لله ودي يا حماد. اسمع، من تنبأ في فسق فهو فيه. غنشوفوا واحد السيد، غنشوفوا واحد السيد. قلت لك بالكلام، انا نعذبك بالهضره. باينة باينة، تراك معذب غا مع قزيبتك اخويا جعفر، الله يحسن عوانك. اللي الله عطاك، انت الله عطاها لك تخرج منها الزرع وانت كتدخل لها قرع ما كتعرفش فين يسكن. من تنبأ في فسق فهو فيه. انفورم ديزي تحياتي. انفورم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس؟ الله يحفظك اخويا انفورم، بخير؟ ها؟ بخير هاني. بخير بخير، اليوم راني بخير، بصح البارح ما كنتش بخير. مالك البارح شنو كاين؟ مو البارح، ماشي البارح، انا متاكد انا. مالك اش كاين ولا البارح؟ كمل مع الاخ بعد نهضروا، ماشي مشكل. هادي هادو ما دير لهمش حساب خويا، مالك هادو تطلع معاهم وتناقشهم وتبغي تتبدلهم. انفورم هذا عندك هاد الجزائريين، اجي نقول لك بزعما انت بزعما مع الوقت نقدروا نتفاجئوا فيك حتى انت وتطلع لنا بحال الشكل ديال الاخ جعفر هذا. انا شوف كل حاجة سي كمال، ماشي تفاجأ فيهم، انا تفاجأت فيك انت والبارح تفاجأت. عادي عادي. لا انا دابا خلي شوف اللي فات مات، صبر جعفر، اللي فات مات. دابا انفورم، دابا انا نقول لك يعني بزعما انا كنتفاجئ بزاف ديال الجزائريين، انت كنعرفك بزعما راجل معقول، ربما مع الوقت كنقول حتى انت نتفاجئ كيف ما تفاجأت في جعفر، يعني ممكن نقدر نتفاجئ فيك كي تفاجأت في هذا الاخ جعفر دابا حاليا. انا ما نعرفوش، ما نعرفوش جعفر والله ما نعرفه، انا كل حبس انا نهضر لك على نفسي. انا قلت لك جعفر اخويا انفورم كان طالع هنا كيدافع، ها خليني نفهمك باش تعرف باش نهبطوا ونساليو معاه. يعني جعفر لقينا طلع كيدافع على شنقريحه، طلع واحد الجزائري حاجة وزيرك، طلع واحد الجزائري كش ما درتي له، طلع واحد الجزائري كمال هو كان فيديو كمال ما شفتش الفيديو هذا وين جيت، هو كجزائري يدافع على شنقريحه كيما انا جزائري يدافع على تبون، انت راك تدافع على الملك. واحد القضية قضية لك واحد القضية دابا مثلا انت واحد جاي دخل لك للدار وكاين خصك تدافع على شنقريحه ولا تدافع على دارك وولادك، على من غتدافع اولا؟ تخلي دارك وولادك وتمشي تدافع على شنقريحه؟ هذا خرايو كمان ما تجيبليش ورا. لا دابا انت انا غير كنقول لك، انا غير عطيتك غير مثال، قلت لك زعما دابا انت عندك دارك ووليداتك وكاين شنقريحه، يعني واحد غادي لعند شنقريحه وانت يا جاي لك واحد لدارك، وانت بقيتي بين نارين، يا تدافع على دارك ووليداتك يا تدافع على شنقريحه، فين غتختار؟ لا واحد قال لك باللي دخل عليه واحد كان شنقريحه عنده وولادو. لا انا عطيتك هي مثال، انت قلتي هذه من كمال نقول لك صح صراحة، الامثلة تاعك وانا كمل مع الاخ هذا وين خليني نهضر، نهضروا ماشي مشكل. خويا انفورم ديزيد، علاش عطيتك هذا المثال؟ السيد اللي كيدافع على شنقريحه ما دافعش حتى على قزيبته مسكين. الناس كتخدم على وليداتها والله الا فيديو طلعوه لنا ما عليه. ما تقولش لعيبة كمال. شوف اصاحبي سميتو اسم على مسمى، ما معنى كلمة مقلش في الجزائر انفورم؟ يلا مقلش انا نعرفها، مقلش انسان عايش مليح، نقول والديه متهلين فيه متربي ما يخصو والو، طوموبيل ماشي حاجة هي مقلش باش نقول لك. علاش ديك المغنية، اسمع والله ما ديك المغنية اللي كيقول لها وعلاش كتقولوا قلشي، ديك المغنية كتقول قلشي عندها deux sens، زيدي تقلشي حتى هو طلق علينا، تقلشي وزيدي تقلشي، شنو معناتها؟ يا ولدي عندها معنى انا والله ما ندافع عنه ولا ندافع على ظهر، وهذا ما عندوش المعنى ديال عايش مليح، هذا المعنى ديال الثانية. ما نعرفوش قلت لك كمال، ما دخلنيش في ايش انا هذا في جعفر ولا ما نعرفوش انا نقول لك. دابا كيف اللي عبد المجيد تبون فخامة الرئيس تبون يرى ان واحد مقلشينو وكيدافع عليه، يعني ما كاينش رجال اللي يدافعوا عليه. هضر معاك، كبر معاك الموضوع شوية. يهضر معايا سيد بلادك جاتو الضحكة يا مرحبا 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 ماشي مشكل. علاك دير لي في المايك علاه بصح؟ علاش كتهضر بزاف اصاحبي؟ ما بصح علاك دير لي في اسمعني لونفور هذاك شما درتي له ضريتي في قلبه يقعد يدير لك هكا، هذاك شما درتي له انا نقول لك شما درتي له ضريتي في قلبه، هادو يخافوا من الحقيقة. هذا ما كان بيسب لا سب وبلا والو، يخافوا من الحقيقة. كش ما درتي له ضريتيه في قلبه، هما كيتفقسوا ويولوا يديروا كيما هكا. انا درك مشتيش كان داير لي المايك وبغى يقول لي parce que علاه، قال لي قلت له، قال لي ورالي casque تاع شنقريحه، قلت له انا التمثال تاع الليوطي اللي اسس المغرب في ساحة محمد الخامس، هبطني direct. هادو ما كيضرهم يولوا يديروا تاع ال moral. انا نقول لك اللي فات مات عندها الصح شرا يقول لك. انا نقول لك واحد القضية، هاد القضية ديال دابا انت شوف، دابا اسمح لي انا دابا انت اي حاجة تجي تقولها في شي واحد عيب. انت قلنا واش المستوى الدراسي تاعك؟ صح اسمح لي المستوى الدراسي تاعك واحد القضية. انا واحد عندك يتقرع عندك. واخا انا نقول لك انا حسبني ما عنديش اسم، انا ما عنديش مستوى دراسي، ولكن عندي واحد الاخلاق وحنا يطبقوها. عندي واحد الاخلاق اخي جعفر على انني مثلا ما نقدرش نضحي بواحد العنصر مني انايا. انا بغيت نعرف شنو هو الاحساس ديالكم بما انك جابتك السلطة، بغيت نعرف احساسك وانت زعما كتسلم قطعه منك لواحد اخر يستمتع بها، كيفاش هو احساسك؟ كيكون الشعور ديالك؟ شفت l'enfer كي تضرهم كيفاش يهضر، شفت كي تضروا كي تضروا في قلبه داخل en fait تضروا. عندك الضحكة، عندك اش راه يعرق يمسح في العرق. معليش انا خويا هذه نتحاسب عليها عند ربي، ما دخلك. احكي لي انت على السلطة تاع الملك في اسبانيا. تحاسب بها عند ربي، تحاسب بها عند ربي. تحاسبني انت معايا، غادي تحاسب معايا. سير لجهنم، انا ربي قال لي هبطوا، سير تحاسب عند ربي. لا خلي تحاسب عند ربي. وانا لا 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 هو باغي يتحاسب عند ربي، ما نحاسبوش حنايا. فعلا هو راه فسد وخسر علاقته مع اللي خلقه، ماشي معايا انا. الله يسهل ليه. انا بالنسبة ليا ما عندي ما ندير به. سير مقلش، ودابا ربي غيقلشك تما كاين في جهنم يبقاو يوريوك بشحال تسقلاش كي داير. سير المقلش. انفورم ديزي، تحياتي لك. تحياتي. واش ما كاينش ما فيك واش هو اعتراف صريح جبناه من ولد بلادك. دابا الجزائر زعما ما بقاوش الرجال اللي يدافعوا على هاد البلاد. كاينين مازال ولا ما كاش؟ كما كاين في اي بلد كاين. كما شوف يعني كمال، يعني زعما يعني مع المستقبل، اسمعني، مع زعما مع المستقبل ما نقدرش نتصدم فيك نتايا كيف ما وقع مع المقلش دابا. اسمعني ما تقاطعنيش. شوف انت بغيت تخرج تقول لي ما كانش زعما ما كانش رجال في الجزائر. كاين رجال كما كاين رجال في المغرب، وكاين الرخص في المغرب وكاين الرخص في الجزائر. راك معايا؟ يا ودي خليني نكمل. انا كنقول لك اسمعني، غنقول لك فراسك على اننا، فراسك على انه اذا شفنا شي واحد بحال هذا الشكل مقلش كيدافع على المغرب في مواقع التواصل الاجتماعي، حنا غنسينياليوه وحنا كاينين كما كاينين كما ما كاينينش. دابا اسمعني دابا انت ما نقدرش نتصدم فيك كما تصدمت دابا في المقلش. في المقلش على كيفاش صدم فيا؟ ما انت اسمح لي كمال. البارح درنا نقاش ما غنتصدمش فيه. هذا بين الناس ملاح. هذا المقلش هو اللي دير الطلب. طلع راني عاد شفت داير الطلب ووليتي حيدتيه. دير الطلب. صح ماشي مشكل، مزيان ماشي مشكل كمال. انفورم. من البارح هضرنا حكينا واحد الموضوع ومن بعد كنت زعفت وما عجبكش الحال وهبطني، بديت تقول لي نعطيك cancer والصوالح، وبديت تسب فيا وما انا ما عجبنيش الحال. قلت ماشي كاع نهضر معاك في الدار. عقلت ولا ما عقلتش؟ شنو قلت لك؟ قلت لي نعطيك ال cancer وماش عارف وسبتني، ماشي سبتني بهل تعيط لك ال cancer وجبت. السلام عليكم اخو كمال. وعليكم السلام خويا محارب بلا سيوف. شوف انفورم، انا جبتي لي خبر فيديو مكذوب، جيت ما جبتوش كمال فيديو مكذوب. قلت لي اسمح لي اسمح صافي، خليني من داك الشيء، خليني من داك الشيء، ما بقيتش باغي نهضر في داك الموضوع. قلت لك انا قلت لك cancer هذه ما هذه normalement على قلتها لي، علاه انا شدت لك، على قلتها لي حيت انت كذاب. اللهم نقول لك عطاك ال cancer ولا نسب لك والديك، انت اللي درتيها ماشي والديك. كمان حاجة تخسر معايا مثل خسر معاك. انا كذاب على كل حال. انا الفيديو ماشي انا صنعته. ها انا جايبو، خصك تاكد من المصدر وتجي وتعطيه لي، ماشي تكذب. هذا وكان لك من مصدر جبته لك انا يا كمال. كيف تقول لي انت كي نجيب لك مصدر، انت كي نقول لك حاجة اللي الواقع ما تبغيهاش، تبغي كي نكذبوا عليك. كي نقول لك تبغي، كي نقول لك شنقريحه موش راجل، تبو موش راجل، ونقول لك الملك راجل والمغرب هكذا تبغيها ياك، هكذا تبغي. لا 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 لا، اسمعني نقول لك، اسمعني نقول لك، اسمعني نقول لك. واخا انا نقول لك واحد القضية. اولا انا ما عمرني قلت لشي جزائري يجي يقول لي الملك راجل، يقول لي ما عمرني. اسمعني غير اسمعني، عمرني قلت للمغاربة راه المغاربة راه الملك راجل، لكن نتوما الجزائريين كتجيو كتقولوا لنا شنقريحه راه شيكور، تبون راه شيكور. دليل على ماذا؟ على انه كاين واحد الشك وكاينه ادلة كتثبت على ان شنقريحه ماشي راجل وتبون ماشي راجل. لذلك جايين تكملوا لهم الرجولة ديالهم في مواقع التواصل الاجتماعي غير باء غير باللسان، اما شي حاجة في الواقع ما شفناهاش. اما الملك راجل، عمرك تسمع شي مغربي كيقول لك الجزائري ملك راجل؟ علاش نثبت لك انا ملك راجل؟ اللي كيثبت شي حاجة هي واللي عنده نقص فيها. اذا حنا ملك. كمال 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 كمال، شوف انا ما نقول لك لا محمد السادس لا راجل ولا امراة، هذاك ما يهمنيش. هذيك الملك فمك هذاك اصاحبي، راه الهضرة بلا فلوس، راه 60 درهم. ما نقولهاش. اسمع شوف، انا كنقولها دائما للمغاربة، اسمعوا اخوتي المغاربة، اسمعني، الهضرة ما كتشري خضرة، ما تقاطعنيش. بدرهم كيكتب، اسمعني الهضرة، انا نقول لك اسمع، الهضرة ما كتشري خضرة، والسيرو بدرهم كيكتب من هنا حتى للصين الزيرو. على بالي، شوف كيبقى غيهضر الهضرة بلا تنفيذ، والسيرو بدرهم الارقام كيكتب الزيرويات، كيبقى غير في الزيرويات، السيرو بدرهم كيدير به الملايير. شنو نقول لكم، محمد السادس لا راجل ولا امراة، انت راك انت تقول اسمح لي كما تقاطعنيش، تبون شنقريحه ومش راجل، ومن بعد وجهت حتى الجزائري الشعب وذوك، وما على الاخير رجعت ذيك النهار البارح قلت لي دابا خليني نكمل كمل ما نهضر معاك. لا شوف، سؤال رب العالي، اشنو ضرك محمد السادس؟ انت كتعاود فيها 30000 مرة ملي طلعت انا دابا. كيفاش قلت لي؟ فاش ضرك الملك محمد السادس؟ على ضرر كمال ما قال لك حتى كلمة ديال العيب، سال الموضوع البارح. شي داير اللي باش نهضر. نهضر مع كمال، نهضر معك. شوف كمال، انت قلت لي كذاب، انا نقول لك شوف، انا نهضر لك بكل موقعية. انا كي نهضر مع انسان اللي عنده في راسه، ياك معايا انت. انا ليا دوك الهضرة تاعك راسك والزريبه كيف كيف، هذه وحده. ثانيا ما هضرش مع واحد انسان عايش في سيارة في طوموبيل، مش على شاريها لك ولا كاريها لك. انا نقول لك واحد القضية، انفورم ديزي. اسمعني نقول لك، اسمعني. انا بما انك كتقول راسي والزريبه بحال، واش بحال دا الزريبه؟ يعني بحال الزريبه اللي عايش فيها في الجزائر اللي تربيتي فيها. انا لو وصفتي لي راسي بحال الزريبه اللي عايش فيها في الجزائر نقول لك لا. واش كمال، واش هبطتي ولا هو هبط؟ انا هبطتو. والله خويا كمال، مع احتراماتي لك، هادو ما مربينش في ال live تاعك وانت كترحب بهم وباغي تحاور معاهم، شوف كيفاش كيتعامل معاك. هادو ناقصين دي في التربية. طرحتي سؤال قبيلة كمال، التربية انك تكون قليل الترابي يعني كتسمى عندك واش il mérite la confiance ولا لا؟ ما كيستاهلش. انا كنهضر معاهم غير بشوية، ما كنغوت ما والو، كنهضروا غير بشوية، حنا غير كن هذا يعني. هو كله كيبحث على اللي كيمثلوا اللي كيكملوا. مثلا هما كيقلبوا على الرجله ديال شنقريحه وتبون، راه ما يلقاوهاش في التيك توك. اذا خصكم تعلموهم الرجله، وتا لا داروا شي حاجة ولا وقعت لهم شي حاجة، داك المشكل ديال 106 عندكم تما في الجزائر، عفا الله عما سلف، وحنا المغاربة نديروا عين دميكا ونديروا ودن دميكا بدلنا. ما بقاش القراعي دابا، ولا القراعي ديال الميكا ما بقاش قراعي ديال. سمعت شي هضره الخوت، سمعت شي هضره على ان شنقريحه عنده واحد l'histoire قديمة مع باين الفرنسي اللي تزوج بو دابا، راه عندهم علاقة نسبيه. كمال وراه انا صحت لك المعلومة، القرعة ديال الزجاج تبدلات ولا سميتها القرعة ديال الميكا، وحنا كنديروا عين ميكا وعين جاج دوز.